بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام. شوفوا يا الحباب، شوفوا هذاك المنظر، ما شاء الله، مشهد ولا أروع، مشهد يشهي شهي شهي شهيتكم في الجنة. شوفوا الحباب هذوك اللي يحبوا بوزلوف، سامحوني، شوفوا على هذاك المنظر، سامحوني عليه. راه واحد بوزلوف جا، درت شطيطحه تاع بوزلوف ما شاء الله، جاتني روعه. درناها في ال four، طيبتها في ال four. شوفوا كيف راه طايب ذايب كما يقولوا، جا ما شاء الله، والبنه ما نهدر لكمش. وصفه سهلة وبنينه وليه ليه توجد، ما تطولش بزاف. شوفوا كيف راه المنظر تاعها، راه يشهي. شوفوا لهنا الوصفة تاعنا واش دايرة. شوفوا انايا لهنا كيما نقولوا اللقطات الاولين، المقطع الاول ما صورت لكم. شوفوا نقول لكم ما كنتش رايحة ندير لكم فيديو، بصح كي شفت وعجبني حبيت ندير لكم فيديو. شوفوا واش درت. جبت بوزلوف تاعي قطعته كيما شفتوه، لحتو في la cocotte. La cocotte هذيك واش درت فيها؟ درت فيها شوية تاع دبشه، معدنوس، رند، بصله، ثوم، فلفل حار، فلفل احمر حار، وكمون، وفلفل كحل، وشوية كزبر. درت وما درتش الزيت، ودرتو طاب في الكوكوطه تاعي. ومن بعد لهنا واش درت؟ لهنا كما راكم تشوفوا هذه الخلطة واش فيها. فيها لهنا قارص، فلفل احمر حار، طماطم، هريسه، فلفل احمر حلو، يابس ومرحي، كمون، توابل تاع اللحم، دبشه. surtout الدبشه، الدبشه هي كما نقولوا الاساس في هذه الوصفة. كما شفتوا لهنا شوية زنجبيل، فلفل كحل، ودرت الخلطة تاعي كما شفتوا لهنا. خلطت كلش مع بعض، ملح وشوية تاع سكر قليل برك تاع سكر باش ينحي هذيك الحموضة تاع، واللي عنده عسل يدير العسل، ينحي الحموضة تاع الطماطم. ومن بعد انا واش درت لهنا؟ جبت بوزلوف تاعي كيما شفتوه طايب كيما نقولوا 80%. انا لهنا باه نسرع، باش نزرب نطيبو، طيبتو presque مليح. واللي يحب يطيبوه في ال four راه يطول له بزاف، تما طيبوه كيما نقولوا قسم يتنحى العظم برك، ولوحوه في الخلطة هذه كما راكم تشوفوا هكذا. شوفوا الخلطة تاعنا، درتو في الخلطة. شوفوا الاساس في الخلطة هذه القارص والدبشه. وانا هنايا زدت له هنا في المرحلة هذه زدت له شوية زيت الزيتون. في المرحلة هذه من الاول راني ما درتلوش الزيت، هو اصلا فيه دسم، ما تقدروش ديروا له دسم تما طيبوه. شوفوا لهنا كما راكم تشوفوا كيف راه، شوفوا شفتوا كيف راه لهنا المنظر راه شيء presque هنا او طيب. ومن بعد لهنا انا جبت الالومنيوم تاعي، غطيته بالالومنيوم تاعي ودرتو في ال four، كمل طاب. شوفوا دوكا كي طاب اني نحيتو، شوفوا كيف راه يبقبق. شوفوا شفتوا كيف راه، هاو كمل طيابو في ال four. انا ما خليتوش نشف باش يجيني جواز، يجيني شطيطحه. واللي يحب يخليه ينشف ما يكثرش la sauce. انا درت شوية صوص، نسيت نقول لكم بلي نحيت la sauce من اللي طاب فيه وخلطتها مع المرقه لهنا، ما درتش الماء، درت la sauce. شوفوا كيف راه طايب، شفتوا كيف راه جا واحد المنظر، جا واحد الذوق روعه. جربوها البنات العيده وقريب، خبيو هذه الوصفة تستعملوها مع تاع البقري ومع تاع هذا وبقري مع الغنم. ما تنساوش البنات اللي ما درتوليش اشتراك ديروا لي اشتراك، ولا راكم تتفرجوا فيا قولوا لي وصفاتي لا راهي عجبتكم وكش ما تحتاجوا. والعيد او قريب، شجعوني، كملوا شجعوني كيما راني باش نزيد نحط لكم وصفات واحدة اخرى.